Alors واش صرات لك Bon. Señorita? Bon, عندها 3 ans، عندها واحد 3 سنين. كنت خدامة normal، دخلت للدار، دخت، تغاشيت، الماء، طبيب، دوها للطبيب الفلاني، دوها للطبيب الفلاني. عاودت وليت للدار، les analyses تاعي، الراديو، كلش normal. D'accord. ايا بعد هذيك جابوا لي راقي. كي جابوا لي راقي صابوني بلي كنت مريضة بزاف، كنت مسحورة شغل. ايا قعدت واحد 3 شهور وانا نرقي. كنت نوزن 65، 65 كيلو، وليت نوزن imaginez 40 كيلو، 39 كيلو، 40 كيلو هكاك. كحلت وجهي كاع ولا كحل. كنت نشوف وجهي ما شغل تقول هذه الطفلة كيفاش مازالها حية، تقول شغل كا تاع موت ماشي تاع حياتك معايا. معليش ما ندخلش في les détails puisque صراو بزاف احداث غريبة جدا كنت نشوفها فايس bizarre، ما ندخلش في les détails. كي بريتو كلش لحقت لي الهضرة بلي كاينه وحده صاحبتي هي اللي كانت تسحر فيا. وكيفاش ياك. لحقت لك الهضره؟ كيفاش لحقت لك الهضره؟ صح، دوك نحكي لك. انا هذه صاحبتي من قبل ما، bon، انا حالتي المادية الاجتماعية يعني normal، في ال moyen، مانيش مرفهين ومانيش زواوله. Tu عادي. vas bien؟ عادي. Tu vas bien، الحمد لله الحمد لله. اه bon، ما نهضرش على الخير، بصح باش نعطيك نبذه برك صغيره. شغل الطفلة هذه الطفلة كانت صاحبتي pendant واحد 12 ولا 13 سنه، من ال primaire وحنا نقراو كيف كيف، نخدمو كيف كيف، نخرجو كيف كيف. معليش، هذه الطفلة مات باباها. كي مات باباها انا كنت خدامه وهي كانت قاعدة في الدار. معليش normal. قلت لك قعدت واحد 6 شهور وانا نخدم وشغل نتقاسم معاها الشهرية puisque باباها ماتك معايا. وهي واش دير بهذوك الدراهم؟ تروح دير لي سحور. ايا كيفاش انا شوف، ما bon، ما شغل ما اتهمتهاش direct. انا اللي درت لها ودرت لها ونكرهها ومنا واني معاها غير على جال الفايدة تاعك معايا. راطينا. قلت لك هي عيطت للطفله. قلت لك هذه صاحبتي، قلت لك عيطت للطفله، قالت لها بلي شغل نكرهها ومن بكري ما نحملهاش وماذا بيا شغل نبعدها على طريقي. ما فهمتش انا حتى لدوكا، مانيش فاهمه كلمة نبعدها على طريقي، واش من طريق اللي كانت حابة تبعدني عليها، ما على باليش هاك معايا. يا قالت لها بلي اني درت لها سحور واني درت لها شغل، تحكي لصاحبتها، هي تحكي لصاحبتها هاك معايا. وصاحبتها هذيك جات سمعت لي les vocaux، ضربت معاها، جات سمعت شغل سجلتها وجات سمعت لي les vocaux. واش سمعتي في vocaux؟ سمعتها تحكي معاها، من بعد قالت لها بلي فلانة هي مريضة بزاف ودارهم راهم يضلوا يجروا بها للروقات. قالت لها ايه شح لها. قالت لها علاش ما على بالكش بلي ني دايرت لها في الخزانة وني دايرت لها في البلاصة الفلانية بلاصه. قالت لها انا اللي نسحر فيها. شغل هما intimes بزاف، ما نعرف كيفاش تضاربوا، صارت بيناتهم كبيره. ايا الطفلة الاخرى جابت لي les vocaux دارنا ليا والماما. من بعد واش درتو؟ اسمع في من بعد انا قلت لك ياك بلي كنت نتقاسم معاها شهريتي واحد 6 شهور هكاك. رحت لدارهم، قلت لها انا واش درت لك؟ قلت لها انا فاش خسرت معاك ولا وشنو هي الحاجة اللي اديتك فيها تلحقي ال point وين تسحري؟ شغل c'est grave. قالت لي لا لا وانا نحبك وانتي صاحبتي. من جبت لها les vocaux، قلت لها وهذا ماشي صوتك؟ Imaginez واش قالت لي ابراهيم. واش قالت لك؟ مفبرك. قالت لي نكرها، كون نلقى ندير لك السم في الماء تشربيه وتموتي. الله هكا. اكبر. قدام يماها والله. شوف حكمتها. وعلاش؟ يماها ايه هذيك علاش اللي دوك شوف، كاين كره بسبب وكاين كره بدون سبب. كاين انسان تلقاه يكرهك يبغضك. يعني شوف انا كي كانت تلاقى بيا تشوفها كيفاش تعنق وتسلم عليا، تقول هذه تموت عليها يا وغير اختي، وتبكي وعندك واحد les sentiments شغل خلاص وين خلاص انت شغل تامنها، ما كاش كيفاش تكذبها. عمباك تمد شغل واحد الحب تحسها ماهيش tourner، تحسها صح تحبك وكامل. بصح هي كانت 10 سنين ولا اكثر من 10 سنين وهي tourner عليا معايا. وانا كنت كل ما نخلص، قلت لك حنا حالتنا المادية normal عادي كيما كامل الجزائريين، ماناش مرفهين. انا بابا يخلص retraité وانا نخلص شهريتي. كي كنت نروح نقسم دراهم ونديرها، ماما شغل تقول لي يا بنتي عطي لها 200، عطي لها 300، عطي لها 400، ما تقسميش معاها شهريتك. شحال كنتي تمدي لها؟ شحال؟ كنت نمد لها 1800. إيه. قلت لها شوفي، قلت لها ما نضربك ما نسبك ما نعايرك ما والو، قلت لها نقول لك حاجة، عند الله تلتقي الخصوم، ربي أنت حسبي وأنت وكيلي. قلت لها إلا فرحتي إلا ربحتي يربح خاين السوق. قلت لها راني بريت الحمد لله، والديا جراو عليا واني خدامه والحمد لله. قلت لها بصح انتيا والله ما تربحي، قلت لها ما كاينش حتى تضحكي حتى ضحكه من قلبك. موراها بواحد.